السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم في حلقة جديدة من قناة الشرع الألماني مع محمود التلباني. إن شاء الله النهاردة لسه مكملين في سلسلة حلقات ال A1 للمبتدئين. هنتعرف مع بعض النهاردة إزاي تقدم شخص ما. Wie stellt ich jemanden vor؟ يعني كيف أقدم شخص ما. لو أنا الشخص دوت ومعايا صديقي وقابلت صديق تاني فعايز أقدم صديقي أو صديقتي، هقدمه إزاي؟ فدوت موضوع حلقتنا النهاردة. يلا بينا يا شباب نبدأ. لوس جيتس. هنلاقي هنا هو jemanden vorstellen يعني تعريف شخص ما. هنتكلم ده لو مثلا صديقك بيسألك بيقولك wer ist das؟ من هذا؟ أو wer ist er؟ لو هو ولد هو هيقولك مين دوت بالمصري. woher kommt er؟ هو دوت جاي منين، بلده ايه او جنسيته ايه. wo wohnt er؟ wo wohnt er يعني عايش فين، بيسكن فين. wie alt ist er؟ يعني كم عمره، عنده كم سنة. wo arbeitet er؟ يعني شغال فين. was lernt er؟ يعني بيدرس ايه وبيتعلم ايه. was ist er von Beruf؟ يعني مثلا انت بتقول ان هو شغال في مدرسة، طب هو ايه بقى من الوظيفة ديت، مدرس، مدير، ناظر، الخ، فهو ايه من الوظيفة. welche Sprachen spricht er؟ يعني اي اللغات اللي بيتحدثها. was sind seine Hobbys؟ يعني ايه هي هواياته. طبعا كل دوت ممكن تبقى زي، فلو مثلا انا بسألك عن واحدة فهقولك wer ist sie؟ دي مين دي. او wer ist das؟ من هذه. woher kommt sie؟ وهكذا. تمام. فانا دلوقتي هقولك خلاص انت سألتني مين دوت، جاي منين، بيدرس ايه، كم عمره، فانا دلوقتي هبتدي اعرفك فهقولك lass mich dir meinen Freundin vorstellen، يعني خليني اعرفك بصديقي او دعني اعرف لك صديقي. lass mich dir meinen Freund vorstellen. lass mich dir meinen Freund vorstellen. تمام. فهتكلم دلوقتي، هنمشي بالأسئلة واحدة واحدة. هقولك das ist Patrick. das ist Patrick. دوت باتريك، اسمه باتريك. er kommt aus Deutschland. هو kommt آتي aus من Deutschland ألمانيا. wohnt in Berlin. هو wohnt يسكن في برلين. ist 25 Jahre alt. هو ist يكون 25 سنة، عنده 25 سنة أو عمره 25 سنة. lernt Arabisch، بيتعلم أو بيدرس العربية أو اللغة العربية. arbeitet bei Lufthansa، هو يعمل لدى لوفتهانزا اللي هي شركة الطيران المعروفة. طيب احنا قلنا was ist er von Beruf، يعني ايه بقى هو شغال في لوفتهانزا، ايه وظيفته بالظبط. فهقولك ist Flugbegleiter. هو ist يكون Flugbegleiter يعني مضيف طيران. طيب احنا قلنا بيتكلم لغات. welche Sprache spricht er؟ ايه اللغات اللي بيتكلمها. فهقول لك er spricht Deutsch, English und ein bisschen Arabisch. هو يتحدث spricht Deutsch اللغة الألمانية، English اللغة الإنجليزية und ein bisschen Arabisch والقليل من اللغة العربية. Seine Hobbys sind Musik hören, Fernsehen und lesen. هواياته تكون استماع الموسيقى، Fernsehen مشاهدة التلفزيون، und lesen يعني القراءة. طيب نعمل مراجعة سريعة. wer ist das؟ من هذا. wer ist er؟ من هو. woher kommt er؟ ما هي، من أين آتي. wo wohnt er؟
أين يسكن. Wie alt ist er? كم عمره. Wo arbeitet er? Was lernt er? Was ist er von Beruf? Welche Sprachen spricht er? Was sind seine Hobbys؟ ده لما شخص هيسألك الأسئلة ديت لو عايزك تعرفه بشخص ما، فانت هتقول له lass mich dir meinen Freundin vorstellen. طيب خليني أعرفك بصديقي. وبعد كده هنجاوب الإجابات ديت، هنقراها مرة تانية سريعة. Das ist Patrick. Er kommt aus Deutschland. Er wohnt in Berlin. Er ist 25 Jahre alt. Er lernt Arabisch. Er arbeitet bei Lufthansa. Er ist Flugbegleiter. Er spricht Deutsch, Englisch und ein bisschen Arabisch. Und seine Hobbys sind Musik hören, Fernsehen und lesen. طيب احنا هنتعرف بقى من كده ايه، ناخد الجمل الثابتة اللي انا مثبتها لك. Er kommt aus Deutschland, Österreich, Frankreich, Ägypten und so weiter. يعني انت بقى براحتك. فدي الجملة الثابتة لو عايز تقول هو جاي من. جميل. Er wohnt in، فهتقول هو يسكن في. بعد كده برلين، كايرو، إلخ. Er ist 25 Jahre alt. طيب لو هو 26 هنقوم قايلين 26 Jahre alt وهكذا. هو يدرس هتبقى er lernt ثابتة. بعد كده دي المتغيرة Arabisch, Englisch, Französisch und so weiter. جميل. فكل الحاجات ديت اللي هي البيزك اللي انت هتحفظها، وديت الحاجات المتغيرة. تمام. دي كانت حلقتنا النهاردة. هي حلقة قصيرة ولكن مهمة جدا انك انت تعرف شخص ما لشخص تاني. دي من المواقف اللي بتواجهنا في الحياة، فكان شيء مهم ان احنا نتعلمها. فاتمنى تكون الحلقة عجبتكم النهاردة. لو عجبتكم ما تنسوش تدعمونا بلايك وشير وسبسكرايب في القناة، واستنونا في الحلقات اللي جاية. ولو عندك اي سؤال اكتب لي في الكومنتس تحت. Bis später guys. السلام عليكم.